ما جاوبتني. بتحبه لجارك بتموت فيه ولا بتكره الارض اللي بيمشي عليها؟ استقر على رأي بقى. يا والله يا سيدي يعني لا بحبه ولا بكرهه، يعني عادي، بتمنى له الخير الحمد لله. ايوه شكلك متدين وبتخاف من الله. قلي لشوف، انت بتصلي؟ لا والله ما بصلي. ملحد يعني؟ لا لا مو ملحد سيدي، لا مو ملحد. ايوه خلص انا فهمت عليك، انت مانك ملحد، انت سلفي متشدد. لا سيدي، لا لا ماني سلفي. طيب قلي انت متزوج؟ لا سيدي ماني متزوج. ايوه معناها ما بتحب البنات، ميولك مانا طبيعية. لا سيدي شو ميول ما ميول، معناها اكيد مقضيها زعرنة وفلت وعلاقات بالحرام. لا ما في هيك شيء، بس هو كل القصة يعني انه ما صار نصيب، يعني لنشوف هلا الله شو بي. خلص خلص، شو رح تحكي لنا قصة حياتك؟ قلي لشوف. عم تطلع مظاهرات؟ لا يا سيدي شو مظاهرات ما مظاهرات، لا ما لا. معناها انت بوق وسلطوي وشبيح. لا يا سيدي لا، شو بوق؟ لا اعوذ بالله، لا ماني هذا بوق. معناها اكيد مدعوس على راسك ومقموع، لهيك ما عم تقدر تطلع مظاهرات. لا يا سيدي يعني ما اجى بالي مقموع وكذا، ما فكرت بالقصة. ايوه معناها اكيد انت مسؤول بشي دائرة حكومية ومستفيد من الفساد. لا يا سيدي لا لا ماني مستفيد، لا والله لا ماني مستفيد من الفساد. لكن شو انت ولك؟ قلي شو انت؟ لسه مو بالضبط ومو صح ومو باين. انت بدك تجننا يعني؟ حدد يا ابيض يا اسود، يا معنا يا ضدنا، قلي مين انت ده؟ والله يا سيدي ما بعرف، يعني انا مواطن عادي، يعني بحب الكل، ما مو مع حدا، يعني ماشي الحيط الحيط وبقول يا رب بالسترة، يعني ما بعرف، يعني عادي هيك ما بعرف. قلت لي مواطن عادي. اي والله. طيب ليش هيك واقف؟ معك مرض شيء؟ لتكون دايخ او اكل لك شي خبطة بالغلط. خير سيدي، في شيء بوقفتي يعني؟ لا مو صح. في مشكلة يعني. لا لا عدل لي وقفتك هيك منيح سيدي؟ كمان لا. شوي. هيك. لا لا ولا هيك ولا شو بك انشليت؟ شو صار لك؟ هيك سيدي. لا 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 مو هيك اطلاقا، لا لا هيك. حرك لي حالك شوي. طيب سيدي طيب هيك. لا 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 مو هيك مو هيك مو هيك. شو صار له؟ شو هذا؟ لك مو هيك يا ابني، شو هذا؟ لك جلس رجليك. ارفع لي حالك شوي. طيب وقف منيح. نزل لي حالك، ارفع شوي. طيب سيدي طيب طيب هيك. فوت هيك. شو؟ شو صار له؟ ما بعرف. قلنا له يا ابيض يا اسود يا مع يا ضد.